شو واقفة عم تعملي هون؟ عم دور على ياقوت. عاوزة شي معلمتي؟ لك شو بك هون؟ ليش لهلا ما نزلتوا العشاء؟ يلا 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 قوام. تعال معي، تعال معي. يا شو عم تعمل عندك انت؟ لا تؤاخذني لا تؤاخذني ليمون افندي. يا شو دخلوا هذا الان؟ يا على عيونكم. بعدين وينها هي الطباخة ام بطيخ ام ياسين وينها؟ ما عارف راحت فين دي. شو هاد يا عمر خانم؟ دود بالاكل؟